الحمد لله الحمد لله على اليسر والتمام، والشكر له على ما أولى من الكمال والإنعام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فبالتقوى تستجلب النعم وتدفع النقم وتغفر الذنوب والخطايا. عباد الله، إن مما يستوجب الذكر والشكر أن الله تعالى أحاط الحج بالرعاية والحفظ، وأسبق على حجاج بيته الأمن والطمأنينة، وسخر لهذا البلد حماة صادقين حفظ الله بهم البلاد والعباد. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. عباد الله، إنما تبذله حكومتنا في خدمة الحجاج أمر يذكر فيشكر ويعرف فيظهر، فلقد وفرت كل الإمكانات المادية والبشرية لأداء المناسك بكل يسر وسهولة. ولم تنس الدولة أيضا أن تهتم بالمجال الدعوي، فلقد وفرت الدعاة والمفتين والمرشدين الذين يجيبون على أسئلة الحجاج ويحلون لهم مشاكلهم ويصححون لهم أخطاءهم حتى يعدوا الحج وفق مراد الله ومراد رسوله صلى الله عليه وسلم. ولقد بذلت وزارة الشؤون الإسلامية جهودا عظيمة لنشر الدعوة بالحكمة والموعظة الحسنة، فأنشأت عشرات المراكز الدعوية في المواقيت والمطارات وداخل مكة وفي كافة المشاعر، وأنشأت عشرات المباني التي يجيبون من خلالها الدعاء على أسئلة المستفيدين والمستفتين، فأسهمت إسهاما عظيما في توعية حجاج بيت الله الحرام. وألقت دعاة من وزارة الشؤون الإسلامية الدروس والمحاضرات والمواعظ والندوات، ووزعت الكتب النافعة التي طبعت بلغات مختلفة حتى خرجت الدعوة بالحكمة والموعظة الحسنة، ولله الفضل والمنة. عباد الله، إننا حينما نثني على هذه الجهود ونذكرها، إنما مقصدنا أن نبرزها للعالم بعد أن حاولت بعض وسائل الإعلام المسيئة والمعرضين من أعداء هذه الدولة رمز الحقيقة، وكذلك من باب التذكير بنعمة الله علينا بهذه الولاية المباركة، لندعو الله ونشد من أجلها ونتعاون معها على البر والتقوى، ونسكت بذكر هذه الفضائل كل لسان لا يتحرك إلا بسبب هذه الدولة وعيبها وكتمان حسناتها، والله حسبنا ونعم الوكيل. أسأل الله جل وعلا أن يحفظ علينا ديننا وأمننا وولاة أمرنا وعلمائنا ورجال الحسبة ورجال الأمن، وأن يمد كيد الأعداء إلى نحورهم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير، وأعاد الله علينا الأعياد أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في أحسن صحة وحياة سعيدة. ألا وصلوا وسلموا رحمكم الله على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث أمركم الله ذلك في كتابه الكريم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة الغر الميامين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفرة والملحدين أعداءنا يا رب العالمين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تحفظ بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة، وجنبنا مسالك الضلال والبدعة. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي
سبيل الرشاد. اللهم تولى ثوابهم على ما يبذلون لخدمة الحرمين الشريفين والحجاج والمعتمرين. اللهم جازهم بالخيرات والحسنات من سعى في خدمة الحجيج. اللهم اقبل من الحجاج حجهم واستجب دعواهم. اللهم اجعل حجهم مبرورا وسعيهم مشكورا. اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان.